جاي فستان. فستان ايه اللي هقلعه يا زهره؟ مش قلعاه. ده مش فستانك وكل حاجه دي انا عايزاها في كيس. نعم يا اختي اوعي ايدك وسيب الحاجه دي تعالي لي هنا. بقول لك ايه يا حبيبتي، بلاش الكد اللي انت فيه ده يا الدلعادي. خطيبي خليل وجاب لي حاجات. مالك انت؟ خطيبك ده حيوان بلطجي، طول ما هو ماشي بيشفط اللي قدامه. اسمعي بالله يا احسن، تحط الفساتين دي في الاكياس وتدهاني احسن. وديني واسلامي اطربع عليك البيت ده انت واللي خلفوه.